إعلان دولي: أسود الماجوبو غاضبة من المنظمة الدولية للمواصفات العالمية إيزو. وفقا لأسود الماجوبو، فإن الخطة الكاملة لمعيار إيزو 9001/2015 مستوحاة مباشرة من أسلوب حياتها. وفقا للمعيار، يمر فهم السياق بتحليل الأطراف المعنية وتحليل نقاط القوة ونقاط الضعف والفرص المتاحة والتهديدات. ولكن هذه العملية برمتها تنفذها الأسود منذ فجر التاريخ. ووفقا للمعيار، بدون قيادة والتزام حقيقيين لا يمكن تحقيق أداء ناجح. في هذه المرحلة يقع تحديد سياسة الجودة والأدوار والمسؤوليات بغية إرضاء العملاء. ولكن لن يقنعني أحد أن معيار الإيزو 9001 هو الذي علم الأسود مبدأ القيادة. يساعد التخطيط الاستراتيجي في تحديد الأهداف طويلة المدى ولكن أيضا في تحديد الأدوات التي تسمح بتحقيق هذه الأهداف. مرحلة في غاية الأهمية تسمح بالحسم بين الحلم والواقع. ولكن مجرد تموقع الأسود على الأشجار قبل بدء عملية الصيد يثبت أن التخطيط هو نقطة قوتها. وتسمح مرحلة الدعم بتجميع كل الموارد اللازمة لنظام إدارة الجودة. بدءاً بالموارد البشرية كمياً ونوعياً، ومروراً بالبنية الأساسية والبيئة المناسبة للسماح بتنمية المهارات. ولكن هذا ليس غريباً على أسود الماجوبو التي تتشكل مواردها من مجموعة عالية الأداء. بنيتها التحتية تتكون من جهاز عضلي مثير للإعجاب ومن أنياب قادرة على تمزيق لحم جميع خبراء الإيزو. أما بالنسبة للمعرفة التنظيمية فمن الواضح أنها تنتقل عن طريق الأم اللبؤة. وفي مرحلة التنفيذ يوصي المعيار بتلبية متطلبات العميل، مبدأ تحترمه الأسود البالغة التي تلتزم بإطعام العشيرة وحمايتها. وفي المعيار من الضروري تتبع عملية التصميم المتعلقة بالإدراك. ولكن العلم سوف يثبت آجلاً أو عاجلاً قدرة الأسود على التصميم عبر تحليل أحلامها. ويؤكد المعيار على أهمية التحكم في التصنيع، بما في ذلك مهام المناولة التي يمكن أن تعرض حياة المنظمة للخطر. كما يسلط المعيار الضوء أيضا على ضرورة التحكم في مرحلة ما بعد التسليم. وعند الأسود يقع التحكم في التشغيل وما بعد التسليم بفاعلية كبرى، مع اهتمام حقيقي بإرضاء العميل من خلال اختصار معاناته. يؤكد المعيار على أهمية تقييم الأداء، والذي يتم قياسه
بواسطة أهداف شاملة ومناسبة، ولكن مراجعة الإدارة والتدقيق الداخلي هي التي ستجعل من الممكن اتخاذ القرار المناسب بشأن فعالية المنظومة. وعند الأسود تؤدي مراجعة الإدارة إلى استبعاد الذكور الأضعف لصالح أقوى الذكور. إنه قانون السافانا قبل أن يكون قانون الإيزو. وتتيح مرحلة التحسين المستمر اكتشاف حالات عدم المطابقة واتخاذ الإجراءات التصحيحية من خلال السعي إلى التقدم المستمر. ولكن مبدأ التحسين هذا هو أساس بقاء الأسود، وهو الذي يسمح بتحويل شبل صغير إلى أسد رائع ومرعب. وفي الختام أجزم أن معيار 9001/2015 لم يقدم أي شيء جديد، بل أؤكد أنه سطع على الأسود بدون خجل، وهذا هو سبب غضب أسود الماجوبو التي تطالب بحقوق التأليف الحقيقية للمعيار. وفي الانتظار أحذرك، لأنه إن لم تضع علامة لايك وشير وسبسكرايب فسيكون حسابك عسيرا مع أسود الماجوبو، وستنتهي الأمور بشكل سيء للغاية.